Hello, Dimitri. Suppose you can turn the music down a little bit? Yeah, I can hear you now, yeah. Clear and plain and coming through fine. Good. Suppose I'm coming through fine too, eh? Good. And as you say, you're fine and I'm fine. Well, I agree with you. It's great to be fine. It's great to be fine. Yeah. Now then, Dimitri, we've always talked about the possibility of something going wrong with the bomb. The bomb, Dimitri. The hydrogen bomb. Yeah, well, I'll tell you what happened. What happened is one of our base commanders who had a sort of, he just went a little funny in the head. Just a little funny. And he ordered his planes to attack your country. And, well, let me finish, Dimitri. Will you let me finish, Dimitri, please? Well, how do you imagine I feel about it, Dimitri? Why am I calling you if I'm not as sorry as you are? Well, yes, I'm capable of being as sorry as you are, Dimitri. I talked to Hal. You know Hal 9000? I got a call with Hal, and he said you and him will come through fine. Yeah, no worries, Dimitri. I got you back. No worries. Have a good day. ستانلي كيوبريك يا أصدقاء مخرج أثر علي شخصياً وعلى الطريقة اللي أشاهد فيها الأفلام. مجرد ما بدأت أتفرج على أفلامه شعرت كأني قاعد أتعرض للغة بصرية أرقى من الآخرين، وفعلاً بعد ما شاهدت كل أفلامه ودرسته أيقنت بأني عمري ما حشاهد شيء زيها، وأنه العالم فقد أحد أعظم مفكريه بوفاة هذا الرجل. لو ما تعرف مين هو ستانلي كيوبريك فهذه معضلة كبيرة يا صديقي. روح اتعرف عليه وعلى جمجمته اللي فتحناها في فيديو سابق وتكلمنا فيها عن تاريخه ومسيرته الفنية. الفيديو هذا أو السلسلة هذه تختلف عن جمجمة مخرج بأني فيها أتكلم عن الأفلام فقط بشكل مختصر وأرتبها حسب رأيي الشخصي في تفضيلها. يا حبيبي أنا إيش أبغى بذائقتك الفنية مسوي لي فيها؟ بس يا بابا انت يا فلتة يا ذويق يا اللي مفلتت زمانك. You can't fight in here. This is the war room. Let's go. Waiting, kill. It's with the gut shock of a knockout punch. A picture as brazen as the naked bulbs of Broadway, and as hard as the New York streets where it was shot. Can't you get it, Vinny? To me, you're just an old man. فيران ديزاير وكيلرز كيس كانت أول فيلمين في مسيرة هذا الرجل، عملهم وعمره 25 سنة وجمع ميزانياتهم من أهله وأصحابه وقام فيهم بمعظم أدوار الكرو، كان هو المخرج والسينماتوغرافر والمنتج. فيران ديزاير قصة 4 جنود تسقط طائرتهم في دولة عدوة ويواجهوا هناك زي ما يقول العنوان مخاوفهم ورغباتهم. كيلرز كيس قصة ملاكم يقع في حب فتاة فيتصادم مع مديرها المجرم ويحاول يقتله ويهرب ويسافر معاه. الرجل كان صغير يا اخوان وكان دوب يحاول في عصر كانت المحاولة فيه مكلفة وصعبة، لذلك فيلمين الأولى ما حققت أي نجاح تجاري وما كانت أصلا بالقوة. هو نفسه ما يحب الفيلمين الأولى ويشوفها أفلام طلاب. صورتهم حلوة بس الصوت كله متسجل في استوديوهات ودب، والتمثيل مقبول. كتابة يعتبروا الفيلمين الوحيدة في تاريخ كيوبريك كامل اللي كتبهم من خلال نص أصلي وما بناهم على ماتيريال سابق، واعتقد أنه الفيلمين ممكن تكون مهمة جدا لصناع الأفلام وعشاق كيوبريك. This is a rough drawing of the track as I remember it. I want you to go over this thing with me, inch by inch. I figured the loot on this deal at $2 million.
your hands up, all of you. ثالث أفلامه وأول تجربة هوليوودية حقيقية احترافية في مسيرته، ذا كيلينج. قصة عصابة تخطط لسرقة خزنة سباقات خيول. يعجبني هنا جرأة كيوبريك في طرح القصة بأسلوب غير خطي، الأسلوب هذا اللي ألهم مخرجين كثيرين من بعده أهمهم تارانتينو. وتعجبني أيضا الأداءات في هذا الفيلم خصوصا من ستارلينغ هيدن بطل الفيلم. هنا يا أصدقاء تقدر تشوفوا فعلا لمسة كيوبريك عكس الفيلمين الأولى. ذا كيلينج بسبب عدم ثقة الاستوديو ما تسوق له بالشكل المناسب، عشان كذا ما نجح على شبابيك التذاكر، لكنه نجح نقديا، اكشلي ولع في الصناعة والكل صار يعرف كيوبريك ويبغى يشتغل معه. All the power of Rome! I imagine a God for slaves. I pray for a son who'll be born free. سبارتاكوس حالة شاذة في تاريخ كيوبريك، لأنه ما بدأ المشروع من أوله كمخرج. المشروع كان له مخرج، وبطل الفيلم كيرك دوغلاس طرد المخرج الأول بحكم أنه هو أيضا المنتج بعد اختلاف معاه، وكلم كيوبريك يجي يكمل إخراج الفيلم. كيوبريك تقديرا لكيرك دوغلاس بطل فيلمه السابق وافق أنه يخرج سبارتاكوس. 3 ساعات وزيادة، ملحمة كلاسيكية بمواقع ضخمة وممثلين بأعداد هائلة، بس بقصة بطولية بزيادة علي. أنا شخصيا ما أحب الفيلم، وكيوبريك نفسه يتفق معايا ما يحب سبارتاكوس، وحلف من بعده إنه ما يدخل أي مشروع ما يكون عنده حرية إبداعية كاملة فيه. How did they ever? A movie of How did they ever? Lolita. Make a لوليتا فيلم جريء جدا جدا بالنظر لسنة إنتاجه في 1962، وفي عز الرقابة يطلع بقصة بروفيسور يقع في حب فتاة عمرها 14 سنة. محاولة كيوبريك الأولى في البلاك كوميدي كانت جيدة جدا. يعجبني في الفيلم الكوميديا وصراع الشخصية الرئيسية شخصية البروفيسور. أول مرة كيوبريك يجيب الممثل بيتر سيلرز، واللي يعتبر من النادرين اللي يعطيهم كيوبريك حرية الارتجال، ويا للهول كيف بيتر سيلرز يستخدم هذه الحرية بروعة ويقدم شخصيات رهيبة. لوليتا يستحق المشاهدة، لكن من الآن وطالع حتصعب المهمة، فاتذكر انه هذا بس رأيي الشخصي، لأنه كل الأفلام اللي جاية بعد كذا ماستر بيسز. يمكن يكون رقم 8 عندي هو رقم 1 عندي، أرجوك نتذكر انه رأيي الشخصي. And you can go to hell before I apologize to you now or ever again. رقم 8 هنا هو نفسه رقم 8 في قائمتنا لأفضل 10 أفلام حربية، Paths of Glory. فيلم أنتي وور الحرب العالمية الأولى الرائع بطولة كيرك دوغلاس، واللي يلعب شخصية رئيسية تحاول الدفاع عن الجنود اللي يشتغلوا معاه بعد الحكم عليهم بالإعدام لجبنهم. بجانب السينما الحلوة المدروسة واللقطات الكونتينيوس الأخاذة والقدرة الإنتاجية السابقة لأوانها، يعجبني في هذا الفيلم الثيمز والدوافع الأخلاقية للشخصيات والمشهد الختامي. Paths of Glory فيلم رائع جدا جدا جدا، واعتقد انه أسس اسم كيوبريك في الصناعة، واعتبره أول فيلم كيوبريكي نقي في مسيرته. He seems to me little more than a common opportunist. I don't think he loves my mother at all. ونوصل للتحفة البصرية لقصة الإيرلندي اللي يتزوج الأرملة الإنجليزية في القرن ال18 باري ليندن. تحفة بصرية مذهلة، 3 ساعات مليانة تغذية بصرية. ماني من عشاق الحقبة، وقصة باري ليندن عشان أكون معاك صريح ما تشدني، بس تعجبني شخصياته وتطورها، وأعشق المقطوعات الموسيقية فيه، بالإضافة طبعا لشغل الكاميرا كله. الفريمات اللي كل عنصر فيها مرسوم بريشة كيوبريك، اللقطات المظلمة اللي صورها على ضوء الشموع بس، وغيرها من تقنيات إبداعية سابقة لأوانها كعادة هذا المهووس الباحث عن الكمال. I'll tell you what I do know is you got a little stoned tonight, you've been trying to pick a fight with me, and now you're trying to make me jealous. You've never been jealous about me, have you? No, I haven't. And why haven't you ever been jealous about me? Well, I don't know, Alice.
Maybe because you're my wife. رقم 6 عندنا هو آخر فيلم قدمه كيوبريك في مسيرته واللي عطانا هو في سنة وفاته 1999 Eyes Wide Shut. يعجبني فيه إنه جاب توم كروز ونيكول كيدمان اللي كانوا أصلا مرتبطين في الحياة الواقعية وسبر بشخصياتهم أعماق العلاقات والحب والغيرة والجنس. طبعا تقدر بكل سهولة تشوف الفيلم وتقول لي إيش هالخرا هذا ما يعني إنك أنت أقل خبرة أو ما تفهمه وإنه أنا أبو العريف، لأنه الأفلام وأفلام كيوبريك خصوصا تعتمد بشكل أساسي على استقبالنا لها، كيف إحنا شايفينها. وأنا الصراحة شفت Eyes Wide Shut واستقبلته كآخر تحفة فنية قدمها مخرجي المفضل. I fear you will have to deal with this matter in the harshest possible way. I believe that I killed you with Danny. You did this to him, didn't you? واخيرا جينا للفيلم اللي انت مستنيه، Here is Johnny. The Shining طبعا متغلغل في البوب كلتشر، يمكن اشهر افلام كيوبريك، والسبب اعتقد انه بساطة الحبكة وعظمة الرعب، رعب نفسي ودموية وصور صادمة واهتمام بتفاصيل الارت كعادته، وتدمير نفسي للممثلين لاخراج افضل ما عندهم ايضا كعادته. تصميم الفندق اعشقه، المتاهة خرافية، الساوند تراك رهيب. طبعا ما يحتاج تسمعها مني، اكيد انت عارف انه ذا شاينينج احد اكثر الافلام المرعبة تأثيرا في تاريخ السينما. You will not cry. You will learn by the numbers. I will teach you. This is my rifle. There are many like it, but this one is mine. It is my life. I must master it as I must master my life. You're not a writer. You're a killer. A killer, yes sir. رابعا فيلم الانتي وور الأضخم لحرب فيتنام في مسيرته. شخصيا أحب النص الأول من فول ميتال جاكيت أكثر من الثاني، أصلا تحسهم فيلمين مختلفة. أحب في النص الأول الكوميديا في انعدام الإنسانية في المعسكر، وكيف عشنا مع الجنود لحظات صعبة جدا، وكيف عشنا عظمة أداء لي إيرمي في شخصية المقدم هارتمان الذي لا ينسى. وحب في النص الثاني كيف نشوف شباب زي الورد يتحولوا لآلات مقاتلة متناقضة مكتوب على راسها Born to Kill وعلى لسانها حب السلام واختلاف الثقافات. He's enterprising, aggressive, young, bold, vicious. You are to be reformed. What exactly is the treatment here going to be then? I'm cured! Praise God! شخصيا أعتقد أنه ستانلي كيوبريك يبغض العنف، ورغم أنه كلوك وورك أورنج مليان ألترا فايلنس، إلا أني أشوف الفيلم هذا يسخر من العنف بأسلوب خيالي جذاب. في مستقبل بعيد في بريطانيا يعطينا شخصية أليكس رئيس عصابة الدروغز، الولد العنيف الدموي الطفشان اللي يقبض عليه ويدخل في تجربة لتهذيب سلوكه. أعشق الثيم والكتابة هنا، بالإضافة للشخصيات الرائعة والصور الغريبة والموسيقى الأخاذة والبرودكشن ديزاين الباذخ والحليب. نعم أنا أحب الحليب بسبب كلوك وورك أورنج. I was under the impression that I was the only one in authority to order the use of nuclear weapons. It's beginning to look like General Ripper exceeded his authority. Where's my shorts? Where's the bathroom? Buck, should I get it? On the hotline. أول مرة شفت فيها دكتور سترينج لوف ما كنت أعرف ولا حاجة عنه، شغلت الفيلم وقعدت أتفرج، فجأة لقيت نفسي أحس إني أبغى أضحك رغم إنه الشخصيات جدية وبتتعامل مع موضوع جدي جدا، مسألة حياة وموت. بعدين اكتشفت إني وسط كوميديا سوداء عبقرية تسخر من فكرة الحرب النووية بين أكبر قوتين في العالم آنذاك، بحوارات رهيبة مليانة تناقضات وأداءات جبارة من الجميع. بيتر سيلرز لحاله سوى 3 شخصيات كلها جبارة، جورج سي سكوت يسدحك ضحك، ستارلينغ هيدن حضور لا ينسى. كيوبريك يضحكنا على نفسنا كبشر بتحفة فنية أسميها فيلم الكوميدي المفضل على مر التاريخ. يكفيك اسمه يا رجل، دكتور سترينج لوف، أو كيف تعلمت أن أتوقف عن القلق وأحب القنبلة. This conversation can serve no purpose anymore.
مرة شاهدت فيها 2001 سبيس أوديسي كنت صغير فخرجت بأسئلة كثير. إيش هرجة القرود في بداية الفيلم؟ ليش الحوارات قليلة؟ إيش رمزية المونولوث الأسود؟ إيش معنى الجنين في نهاية الفيلم؟ بس اللي كنت متأكد منه أني خرجت بشعور من الذهول والرهبة وفضول عارم، فبدأت أبحث عن أي شيء قاله كيوبريك لتفسير تحفته السينمائية، ولقيت هذا الاقتباس. أنت حر للتفكير بالمعنى المجازي والفلسفي للفيلم بنفسك، وهذه الرغبة لإيجاد معنى دليل أن الفيلم نجح في جذب انتباه الجمهور على مستوى أعمق. لا أريد أن أنطق بالخريطة اللفظية ل2001 سبيس أوديسي، لأنه يجب على كل مشاهد أن يجدها بنفسه. اللي أنا أعرفه مؤمن فيه إنه بجانب الإنجاز البصري والتقني وقدرة كيوبريك على تصوير التكنولوجيا والمستقبل في 68، أنا شفت في سبيس أوديسي دراسة لجنس البشر عبر العصور. شفت فيلم أثر على الصناعة كلها من بعده. شفت فيلم من أول مرة أشوفه فيها فريمات انحفرت في مخي، وصرت كل ما أتذكرها أقول يا الله خليني أرجع أشوفه مرة ثانية وأقرأ عشان أكتشف حاجات جديدة في كل مرة. شفت فيلم مخرجه يمكن يقولوا عنه إنه لا ديني، بس أنا لما أشوف الفيلم على لساني سبحان الله. لله درك يا أبا كيوبريك. Anyone who has ever been privileged to direct a film also knows that although it can be like trying to write War and Peace in a bumper car in an amusement park, when you finally get it right, there are not many joys in life that can equal the feeling. Well, that was my own ranking of Kubrick films, which will definitely be different than yours. So tell me, what's your favorite Kubrick films down in the comments. And, you know, we've always talked about the possibility of you subscribing to this channel. So why haven't you subscribed yet, Dimitri? You don't want me to send one of our base commanders who's a little funny in the head, you know? So like the video, subscribe to the channel, and always be a filmer. Dimitri. بس it adds a comedic كده، تحس فيها لمسة كوميدية لأي شيء تحطها فيه.